أمير الظلام جميل بايك جمعة من هو؟ البعض يقول هو الزعيم الثاني لحزب العمال الكردستاني بكك، بينما يقول آخرون هو الذراع اليمنى لعبد الله أوجلان، لكنه في الحقيقة أمير الظلام. نعم، نحن نتحدث عن جميل بايك. ولد جميل بايك عام 55 في منطقة كبان التابعة لمدينة خاربيد العزيزية، وخلافا لتلك المعلومة فهو ليس علويا بل سني على المذهب الحنفي. أثناء دراسته للغة والتاريخ والجغرافيا في جامعة أنقرة تعرف على عبد الله أوجلان عن طريق كمال بير. هذا اليوم غير حياته ومصيره، ومنذ سبعينيات القرن الماضي أصبح لجميل تاريخ مظلم، تارة مع تركيا وتارة أخرى مع إيران. كان وراء تنفيذ عمليات تصفية العديد من كوادر وأعضاء بكك. بدأت الشكوك تحوم حول جميل بايك في سبعينيات القرن الماضي، حيث ألقي القبض عليه في خاربيد مع 29 عضوا من بكك، وسجن جميع رفاقه، لكن أطلق سراحه هو وحده. وقد أدى ذلك إلى اعتقال مؤسس بكك مظلوم دوغان، الذي أنهى حياته في سجن دياربكر في يوم نوروز عام 82. كان شقيقه أحمد بايك مصطفى هو من أفشى مكان خير دورموش من قبل وتسبب باعتقاله، ولكن رغم ذلك ما زال شقيقه أحمد بايك الآن مسؤول قسم المالية وخزانة الأموال للحزب في أوروبا. تقارب بايك وعلاقته المشبوهة بالدولة التركية أثارت حفيظ الدولة الإيرانية أيضا. في عام 84 أصدرت الدولة الإيرانية جوازات سفر لأعضاء بكك، إلا أنها لم تمنح جميل بايك أي جواز سفر، معللة ذلك بأن إيران تعتبره جاسوسا للدولة التركية. والملفت للانتباه هو أن جميل بايك طور علاقات جيدة جدا مع إيران منذ ذلك الحين. رفض بايك المشاركة في المؤتمر الثالث لبكك، وأقام مع الاستخبارات الإيرانية اطلاعات في أورميا، فقال أوجلان إنه إذا لم يحضر فسنعلنه منشقا عن الحزب، ما أجبر بايك على الحضور والمشاركة، لكنه بقي بعدها معتمدا على إيران محتميا بها دوما. كانت تسعينيات القرن الماضي سنوات عصيبة وشاقة على جميل بايك، إذ كان معروفا داخل بكك بأنه قاتل رفاقه وأول من فر وترك جبهته في ساحة المعركة. في عام 92 أثناء هجوم بكك على إقليم كردستان فر بايك وهرب دون أن يطلق رصاصة واحدة وترك جبهة متينة. لكن الجزء المرعب هو أنه في نهاية الحرب قتل 19 جريحا من الجريلا مقاتلي بكك في حفتنين بذريعة تجنب أسرهم. وتعد الحادثة لعنة خفية تطارد جميل بايك داخل بكك. في عامي 93 94 كون بايك علاقات دافئة وجيدة مع الاتحاد الوطني الكردستاني، وعندما هجمت المقاتلات التركية معسكر زالي حذره جلال طالباني قبل الهجوم وأخرجه من المعسكر، ولكن بقي كوادر ومقاتلي بكك تحت رحمة المقاتلات التركية، ولقي 11 عضوا من أعضائهم مصرعهم نتيجة الهجوم. وأما مسألة لماذا لم ينقذوا هؤلاء فلا أحد يتحدث عن ذلك. في عام 97 وخلال 3 أشهر فقط قتل 27 عضوا من بكك في زاب تحت مسمى قفزة التحزب. كان معظم هؤلاء روجافيين، لهذا السبب كان الأعضاء من روجافا كردستان يبتعدون دائما عن بايك. كذلك في العام نفسه، وعلى الرغم من أنه كان قائد قوات أورجاكا إلا أنه فر هاربا من منطقة زاب وتركها دون أن يخبر أحدا خلال عملية الدولة التركية في زاب، ولذ بالفرار إلى مخيم للاجئين من باكور كردستان تركيا خلف قضاء شيخان مخيم نهدارة نينوى، وقسم دكانا إلى قسمين واختبأ هناك حتى انتهاء العملية. حاول أوجلان تقييد بايك وتأطيره داخل بكك، فهاجمه من خلال كوادره النسوية، فقال بايك آنذاك القائد أفسد نسوة بكك وأجنهن. وأخيرا وفي عام 98 أزاح أوجلان الأعضاء المؤسسين لبكك وأبعدهم عن قيادة الحزب، من بينهم بايك ودوران كالغان وعلي حيدر كايتان
واصفا إياهم بالديناصورات الشائبة. وقال أوجلان لن يأخذوا زمام القيادة مجددا. وفي المؤتمر السادس لباكاكا أبعد أوجلان جميل بايك من قاعة المؤتمر، ودعا مجلس المؤتمر إلى عدم انتخاب الشيبي للقيادة. ولكن وقبل انتهاء المؤتمر عاد أوجلان إلى تركيا في 15 شباط عام 99، فعاد بايك مرة أخرى إلى القيادة، وبدأ بتدمير كتلة آبو، وهدم جبهته داخل باكاكا أي الحركة النسوية، وأسكت جميع المخلصات المتألهات من النساء لآبو واعتقلهن، وشرع على الفور في تأسيس باكاكا الخاص به داخل الحزب. اغتيل شخصيات قوية ومؤثرة أمثال غولان، فليس يرليكايا، ناصر، فاروق بوزغورد، وهارون سرمازن، بارزان دورة بأوامر مباشرة من بايك. فأصدر بايك أوامر بتصفية خصومه ومخالفيه من جهة، كما وأنشأ فرقة قتل وحشية من مخلصيه. في عام 2004 أزاح أوجلان جميل بايك من القيادة مجددا، وعين مراد قريلان مماثلا له، ولكن ومع ذلك استطاع بايك مواصلة تأسيس باكاكا الخاص به، وانخرط في صراع محتدم ومميت مع قريلان على السلطة. عام 2013 أصبح بايك رئيسا مشاركا لكاجاكا، ومنذ ذلك تربطه علاقات وثيقة ومظلمة مع إيران والاتحاد الوطني الكردستاني وبشار الأسد وشيعة العراق. التزم جميل بايك الصمت بعد دعوة أوجلان لحل باكاكا ونزع سلاحه، والحقيقة هي أن باكاكا الذي حله أوجلان وفسخه هو باكاكا جميل بايك، وجميل يدرك هذه الحقيقة جيدا. الجرائم التي سردناها ليست سوى جزءا ضئيلا من دبلوماسية جميل بايك المظلمة مع دول المنطقة، فوهة بندقيته كانت موجهة فقط نحو رفاقه والكرد. لذلك فجميل بايك هو حقا أمير الظلام، وسيبقى في الظلام إلى الأبد.